اليوم السفرة شنو؟ ضيم، ها؟ شي والله. احنا فنلندا على جبال. اليوم على الجبال احنا طبعا. ازمر ازمر، مو ازمر. وجود الحلوين، يعني انتم بس تابعوا تابعوا، ظلوا تابعوا الفيديو. فول الفول. اتحداك اتحداك تلقى الفرق، اتحداك. اتحداك. الفرق بين وجهه ووجهه. اليوم وين الحبايب؟ ما علي، شيل السفرة شلونها؟ فنلندا. فنلندا اليوم احنا فول. اليوم من فنلندا والله. الى جسر المالديف. مالديف بعد اجواء، بس باع باع والله اليوم السفرة فول. شيك الساعة سفره فول. اليوم الله، طبعا انا ما صورت، صورت من البيت صورت من هنا وقبل لين ما لحقنا نصور. اليوم وشغله مرتبه، واتحداك تعرف. عم بعد ما نسافر صار فيضان وحق هاي اللي ها طبعا ها عبود، الاجواء طبعا حلوة بس صار فيضان، بس صار الاجواء اليوم. عمنا شو ضايج ولا كان شو اسمه، ها؟ مو حلوة. لا. جايبنا على المشروع. هذا والله ما ادري، جاي على السدي، رب الكريم. العسد احلى من هنا. نروح عمي. طبعا جينا سفره وصارت فيضان. ان شاء الله انتظرونا في فيديو كليب قريبا. شنو رايك بالفيضان؟ فيديو كليب عم فيضان. فيضان عمي. الحكومة خسوا لنا حيل، طلعت روحنا والله. طلعت روحنا والله يعني العظيم. نجي نتونس احنا نلقى فيضان. والله ما ادري. ما يصير عمي. ما يصير عمي، سبع الفيضان شيلها. لا حلو. سقبع سقيفة ما صورنا هذا المقطع. ولا كنا مسافرين اصلا. بعض بعض ماكو هيك، مستحيل اكو هيك، مستحيل. شنو عبالك جايين فيضان؟ ماكو هيك، مستحيل. ها؟ اي والله. تعال بابا، تعال شوف المي، بس تعال شوف المي، تعال تعال. فيضان يعني من على السدي، ربي يكرمك، بس بابا. اي والله. ماكو هيك، رايح البيت. لا تعال بعد وقت، وين رايح؟ يا الله هلا. ما يصير هيك، مو سفره هاي، لا عبد الله. لا لا، جيبه جيبه، تعال جيبه تعال. استغفر الله. وصلنا للجبال، باعوا باعوا البرودة، يعني ما احكي لكم يعني شنو ثلج هو. تخيلوا بعد احنا عبالكم مجمده ببطنها قاعد، باع باع. لا عبالكم عود يعني ضباب، هذا كله ثلوج، هذا البخار مال الثلوج، يعني تو البخار شو اسمه هاي باي بالثلوج. ما احكي لكم بالثلوج والله العظيم. وي. اجواء تخبل، يعني فاتتكم لو انتم وياي، يعني تصير اجواء يعني تونس ونسه مو طبيعي لو انتم وياي، بس ما حد يعني انتم متابعيني. جاسم علاوي. ها جاي اسوي بيه، راح احط اغنية. ايه، ايش قاعد اسوي؟